بعيدا عن أوكرانيا، روسيا تفك العزلة وتقتحم بحيرة الناتو. بصورة غير مسبوقة تعمل موسكو في الآونة الأخيرة على تعزيز تواجد قوات الأسطول الروسي في مياه شرق البحر المتوسط، ما أرجعه محللون إلى كونه نقطة اتصال هامة على عدة مناطق استراتيجية، وكذلك تحييد نفوذ الناتو والأسطول السادس الأمريكي. مع تولي الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أعاد زخم الاهتمام بمنطقة البحر المتوسط كمنطقة هامة لمصالح الأمنية والاقتصادية ومواجهة التغيرات الدولية وفك عزلة روسيا عبر علاقات وعمق آسيوي أفريقي وفك الطوق الذي يضربه حلف شمال الأطلسي على بلاده. وقال مركز كارينيجي للشرق الأوسط إن روسيا أظهرت قدرة على انتهاز الفرص على مدار الأعوام 15 الماضية من أجل استعادة نفوذها في شمال أفريقيا عبر التعاون العسكري ودبلوماسية الطاقة والتجارة مع كل من الجزائر ومصر وليبيا، ما اعتبره محللون محاولة لكسب موطئ قدم دائم لها سعيا لتحقيق حلمها في الحصول على منفذ للمياه الدافئة غربي المتوسط والتواجد على مقربة من تمركز قوات حلف شمال الأطلسي.